3 بياعين بيبيعوا موز وبيكونوا لازقين جنب بعض، بس اي زبون بيجي بيشتري من ارخص واحد فيهم اللي هي بتبيع ب 200 بس، وبيكونوا متضايقين. فالولد عشان يخلي الزباين تشتري من عنده بيخلي التسعيره 200 زيها، عشان لو فضل على حاله كده مش هيبيع خالص. والبنت التانيه نفس النظام بتخليها 200، فبتصر برضه انها تكون ارخص منهم وخلت الكيلو ب 150 بس. والولد برضه بيعمل زيها عشان يعرف يبيع، والبنت التانيه برضه بتعمل زيه وبتكون عناديه فبتغير التسعيره وبتخليها ب 100 بس. والولد برضه مش بيستسلم وبيخليها برضه زيها ب 100، وبتقرر بقى تخليها ب 50 عشان تحسم الامر. والولد برضه مش بيسيبها في حالها وبيخليها برضه ب 50 زيها هو والبنت اللي جنبهم. واخر ما بتزهق بقى بتخليها ب 45. واخر حاجه الولد بيكون اعرض منها وبيخليها ب 40 بس هو والبنت اللي معاه. وبعد ما بيحطوا التسعيره دي بترد عليه انها تشتري الكميه كلها، وبيوافق على طول عشان هيمشي بدري. وبتشتري كمان من البنت اللي جنبها كل الكميه اللي معاها، بس البنت بقى بتضرب 10 عصافير بحجر واحد، وبتستغل انها واقفه لوحدها وبتخلي بقى سعر الكيلو 450 وبتغلي 10 اضعاف. وهم ماشيين وفرحانين بالفلوس بيتصدموا لما بيشوفوا انها غلت سعر الموز 10 اضعاف.